إياك أن تصدق مقولة سرك في بئر، فالبئر يسقي كل أهل القرية، وكل ما يصل إلى شفاه الناس يعود إليك بشكل آخر، منفوخا أو مطعونا بنية لا تعرفها. والكل يضيف نيته بكلمة ويحمل كلامك ما لم تقله، فتتحول الحقيقة في أفواههم إلى قصة أخرى لا تشبهك. السر حين يخرج منك يفقد شكله الأول، يصبح ملكا للجميع، يعجنونه بخيالهم ويصبغونه بظنونهم، ثم يعيدونه إليك كاتهام خفي أو نصيحة مسمومة. لذلك لا تختبر إخلاص الناس بما تقوله لهم، بل بما تصمت عنه أمامهم. السر الذي لا تحفظه أنت لن يحفظه أحد.